بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على خاتم النبيين. إذا شفنا لاكتيفيتي 1 شفنا لاكتيفيتي 2. دونك تعرفنا على على الذرة، تعرفنا على الإلكترون، تعرفنا على النواة، تعرفنا على يعني تعرفنا على شنو هو الأيون ياك. إذا تعرفنا على هاد الأشياء كلها في إطار الأنشطة لي زاكتيفيتي، دونك هادشي كله اللي عرفناه غادي نجمعوه في هاد ليسونسيال دي كور. ليسونسيال دي كور يعني أساسيات الدرس، أساسيات الدرس غادي نجمعوا فيها هادوك لي زاكتيفيتي اللي حنا درناهم من قبل ياك. دونك عندنا أولا داكشي اللي شفناه في لاكتيفيتي 1. دونك ستركتور دو لاتوم، ستركتور دو لاتوم يعني بنية الذرة أو مكونات الذرة. إذا شنو هي بنية الذرة؟ لاتوم يعني لو نوايو اي ليليكترون. داكوغ. دونك أولا واحد les constituants de l'atome. Un atome est formé d'un noyau chargé positivement autour duquel tournent des électrons chargés négativement. ياك. إذا الذرة هي تحتوي يعني تتكون من نواة شارجي بوزيتيفمون يعني شحنتها موجبة، autour desquelles يعني كتدور حولها، autour يعني حولها، autour duquel حولها tourne يعني كيدوروا دي زيليكترون، الالكترونات شارجي نيجاتيفمون، والالكترونات هي لديها شحنه سالبه. واضح. اذا واحد جوج لو نيميرو اتوميك، لو نيميرو اتوميك يعني الرقم الذري. دونك الوغ كيف ما قلنا العدد الذري، l'atome est caractérisé par le nombre de charges de son noyau. يعني النواة ديالها فيها واحد لو نومبر دو شارج، فيها عدد ديال نومبر دو شارج، يعني لي نومبر إليمونتير اللي هو او. دونك دو سون نوايو كون ابل نيميرو اتوميك اللي كنسميوها لو نيميرو اتوميك زد. شاك شارج بوزيتيف ا اون فالور، يعني كل يعني شحنه موجبه عندها واحد لا فالور هي او، كنرمزوا ليها ب او. دونك او يعني بتيت او كوم سا est égal 1.6 في 10 أس ناقص 19 كولون، appelé charge électrique élémentaire. D'accord. La neutralité électrique de l'atome. La charge du noyau d'un atome de nombre atomique Z، يعني الشحنة ديال النواة لذرة d'un atome de nombre atomique Z، يعني العدد الذري ديالها Z et plus Z fois E، يعني زائد Z fois E. Donc voilà. La charge d'un électron est moins E et la charge des électrons d'un atome est moins Z fois E. Un atome. Bon, alors je vais vous d'accord. La neutralité électrique de l'atome شنو معنيتها؟ يعني الحيادية الكهربائية للذرة. الحيادية الكهربائية، لا نوتراليتي يعني الحيادية الكهربائية للذرة. لا شارج دو نوايو دان اتوم يعني شحنة النواة، شحنة النواة لذرة دو نومبر اتوميك زد يعني دو نومبر اتوميك زد لعدد ذري زد تساوي بلس زد فوا او، بلس زد فوا او. داكوغ. اذا هذا هو التعبير الرياضي ديالها، بلس زد فوا او. هذاك زد ممكن راه عدد، ممكن يكون واحد، ممكن يكون جوج، ممكن يكون ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعود. طبعا هما الاعداد محدودين يعني تقريبا، يعني محدودين ما فايتينش، ما واصلينش ل 200. داكوغ، ما واصلينش ل 200. دونك فوالا، دونك الاعداد محدوده. مي جينيرالمون نتوما ما غتفوتوش جو سي با. يعني المهم العدد زد راه عدد رقم، غير كنرمزوا ليه بزاد، كنرمزوا ليه بزاد وصافي. دونك لا شارج دان الكترون اي موان او. دونك قلنا لا شارج ديال لو نوايو بلس او. La charge de l'électron est moins E. Et la charge des électrons d'un atome neutre يعني لذرة محايدة كهربائيا شنو هي plus Z fois E، moins Z fois E، moins Z fois E، ناقص Z fois E، لأن E سالبة. إذا un atome électriquement neutre يعني واحد الذرة اللي هي محايدة كهربائيا électriquement neutre، sa charge totale يعني الشحنة ديالها total est nulle. يعني الشحنة ديالها يعني التوتال، المجموع ديال الشحنات اللي فيها، المجموع ديال الشحنات اللي فيها يساوي صفر، يعني زائد زد فوا او بلس ناقص زد فوا او est égal à 0.
علاش؟ لأن بلس زد أو إي موان زد أو عددين متقابلين، الفرق بيناتهم هما يعني هذيك لا سين موان إي بلس، دونك إيت إيكال زيرو. كنعرفوا أن الأعداد المتقابلة تساوي صفر. داكوغ. دونك فوالا هذا أولا اللي كيلخص هادشي كله، كيلخصو هاد الصور هادو. يعني لاحظوا معايا هنايا أبسط ذرة هي ذرة الهيدروجين. ذرة الهيدروجين هي أبسط ذرة، لأنه بسيطة جدا. شنو فيها؟ فيها بلس أو في النواة، في النوايو فيها بلس أو وحدة، وفيها واحد إلكترون. واحد إلكترون كيدور على واحد يعني يعني النواة فيها اون سول شارج واحد، ياك؟ وطبعا غيكون باش تكون نوتر خاصها غير الكترون واحد. دونك الكترون واحد كيدور على شحنه موجبه وحده. دونك ذره الهيدروجين هي ابسط ذره. داكوغ، هي ابسط ذره. كاينين ذرات كاينه الذره الاخرى اللي من بعد منها هي الهيليوم. ذره الهيليوم شنو فيها؟ ذره الهيليوم فيها جوج ديال لي شارج بوزيتيف في النواه ديالها، جوج ديال لي شارج بوزيتيف. دونك شنو خاصهم باش يكونوا نوتر؟ خاصهم يكون جوج الكترونات كيدوروا حولها فقط. دونك فوالا هادو هما ابسط ذرات كاينين في الطبيعه. اذا فوالا كيف ما قلنا ابسط ذره هي ذره الهيدروجين. يعني ثم اذا اللي تحدد الاسم ديال الذره والخواص ديال الذره والطبيعه ديالها هو النواه، هو العدد الذري ديال النواه. يعني شحال فيها من شارج بوزيتيف. داكوغ، فيها شارج وحده بوزيتيف راها ذره ديال الهيدروجين، فيها جوج راها هيليوم، فيها بون على حساب مثلا هنايا عندنا هذا عندنا الكربون دونك 6. دونك عنده شارج بوزيتيف اللي عنده في النواه 6 ديال لي شارج بوزيتيف اللي عنده في النواه. هذه الذره ديال الكربون باش يكون نوتر خاصو يكون كيدوروا به 6 ديال لي زيليكترون. داكوغ، فهمتي كيفاش؟ دونك هادشي اللي كاين. دونك تو سامبلومون هادو هما المعلومات اللي خصكم تضبطوهم بخصوص لاطوم بخصوص الذره. نمشيو دابا لي زيون. السؤال الثاني يعني الفقره الثانيه لي زيون. ولي زيون فين شفناهم في النشاط الثاني شفنا لي زيون. دونك الوغ ديفينيسيون دان ايون. يعني quand un atome gagne ou perd un ou plusieurs électrons، ملي الذره تتكتسب او لا تتفقد يعني الكترون ولا اكثر من الكترون، il se transforme en ion، يعني كتحول الى ايون. يعني الذره ملي كتكتسب او كتفقد واحد او اكثر من الكترون كتولي ايون، il se transforme en ion. ان ايون بوزيتيف يعني واحد الايون بوزيتيف، ايون اللي هو موجب. يعني شنو معنيتها انه فقد الكترون او اكثر من الكترون. دونك ملي فقد الكترون او اكثر من الكترون شنو طرا ليه؟ ما بقاش عنده هذيك لا نوتراليتي، يعني واحد لا شارج نيجاتيف مشات. ملي كتمشي لا شارج نيجاتيف كتخلي البلاصه الاش؟ كتخلي البلاصه اون شارج بوزيتيف. دونك فوالا، دونك الا فقد الكترون تيولي عندنا ان بلس في هذاك لاطوم ولا في هذاك يعني الموليكول، يعني regroupement de atomes، تجمع ديال الالكترون ديال الذرات. كذلك نفس الشيء يعني الى اكتسب الكترون. دونك غيكتسب الكترون شنو معنيتها انه غادي يكتسب واحد الشحنه سالبه. دونك كتزادوا شحنه سالبه، دونك كيولي المجموع سالب. داكوغ، تيولي المجموع سالب. يعني كنهضروا على الشحنه الكهربائيه. دونك كيف ما تيقولوا هنايا ان ايون نيجاتيف بروفيان دان اتوم ايون غانيي ان او بليزيور الكترون. فوالا، دونك هادشي اللي قلت دابا. دونك لا شارج دان ايون يعني الشحنه ديال ايون ايت ايغال تساوي على سوم دو لا شارج دو سون نوايو. يعني لا شارج دان ايون يعني الشحنه ديال واحد الايون هي تساوي لا سوم، يعني ايت ايغال على سوم تساوي مجموع de la charge، مجموع الشحنات de son noyau et de la charge de ses électrons. يعني الشحنه ديال الايون هي مجموع الشحنات اللي كاينين في النواه زائد شحنات ديال الالكترونات. داكوغ، دونك فوالا يعني بحال لاطوم، غير هو ملي تيكون عندك فقد او اكتساب دونك سوا كيتنقص لك الكترون، يعني كتنقص لك شحنه سالبه وبالتالي تولي الشحنه الموجبه هي الكثيره، او لا كتزاد لك شحنه سالبه وبالتالي الشحنه السالبه كتولي هي اللي كثيره. داكوغ، فوالا نمشيو لجوج ايون مونو الكترون اي ايون بولي ايون مونو اتوم اي ايون بولي اتوم.
d'accord. Un ion monoatomique, ça veut dire quoi? Est constitué d'un seul atome. L'exemple اللي شفنا في النشاط اللي قبل Na+, Cl-, O2-, Al3+, إلى آخره. دونك عندنا عاوتاني ان ايون بولي اتوميك. ان ايون بولي اتوميك يعني واحد الايون متعدد يعني يعني متعدد الذرات. متعدد الذرات اي كونستيتي يعني يتكون او متكون دان انسومبل داتوم يعني مجموعه من الذرات. اكزامبل SO4 H3O CO3. دونك كي مجموعه ديال الذرات ماشي عاد ذره وحده. كيف ما قلت لكم سابقا، دونك هذه ملاحظه لاحظتها عند بعض التلاميذ، يعني كيظنوا ان ان ا كيبان لي هذيك ان ا يعني بحال راه جوج حروف. لا، راه ان كنشوفوا الماجيسكول. كاين عندنا ماجيسكول واحد اللي هو ان، دونك ذره وحده. هذيك ا غير باش نفرقوها على ان اوتر ان ولا شي حاجه بحال هكا. عندنا الكلور نفس الشيء باش نفرقوه على الكربون. الكربون فيه السي تا هو فيه السي وحده. هذا باش نفرقوا الكلور على الكربون كنديروا ال صغيره حداه. دونك السي ال هذيك ال ماشي اي. ما يجيش حد يقول لي لا راه اي ماجيسكول، سي بوسيبل. دونك تيكونوا اتاشي ملاصقين. الا كانت سي اي حيت عاوتاني كاينه اي ذره ديال اليود. بون دونك سي بون ما نهضرش انا التلاميذ يوصلوا لهذا. المهم السي ال يعني هي الكربون. دونك تكون اتاشي. ثم عندنا او يعني او حتى هي او راه بون حرف واحد، دونك او ماجيسكول. وعندنا ال كيف ما قلنا حتى هي ال يعني باش نميزوها على ذرات اخرين. كنزيدوا ال باش نميزوها على ذرات اخرين. الالومنيوم. داكوغ فوالا. دونك هادو مونو اتوميك وهادو بولي اتوميك اللي هانت فيهم اس ماجيسكول او ماجيسكول. سافو دير اس ذره و او ذره. فيها اش ماجيسكول و او ماجيسكول. سافو دير اش ذره و او ذره. سي ماجيسكول و او ماجيسكول. سافو دير سي هو الكربون و او هو الاكسجين. داكوغ. دونك كان هذا هو ليسونسيال دو كور. غادي نشوفوا هنايا الصور التوضيحيه اللي كتبين لنا يعني الصور التوضيحيه اللي شفناها في النشاط جوج. دونك اللي تتبين لنا الامور اكثر وضوحا. عندنا لو نوايو كيف ما كتشوفوا دائما لو نوايو كتكون ثابته دائما. هذه النوايو ديال الكلور فيها ناقص 17، فيها زائد 17. راه زائد 17 هذه راه زائد هذه ماشي ناقص. ردوا بالكم هذه اللي هنا راه زائد. غير مع هاد النصوحيه ديال هاد الصفيغ اللي دايرينها هنا حمراء، هذيك زائد هنايا بحال ما كتبانش مزيان، لكن هذا راه زائد لان هذه نوايو راه بلس. نوايو دائما زائد، دائما موجبه. حتى هنا راه زائد هذه ماشي ناقص. ولا ما كان والو بون راه زائد 17. لا ما كان والو لان والو يعني هو زائد. دونك شنو قلنا ان لو نوايو فيها بلس 17 يعني زائد 17 بلس 17. دونك يعني الشحنه ديال النوايو هي بوزيتيف. يعني الشحنه ديال النوايو الي بوزيتيف. عندنا الالكترون. فوالا الالكترون اللي تيدور على النوايو كيف ما كتشوفوا لي زيليكترون كيدوروا على النوايو. داكوغ. الوغ دونك هنايا كاينه نوتراليتي. علاش؟ لان شحال من الكترون عندنا هنايا؟ عندنا 17. حسبوهم غتلقاو 17 الكترون. دونك 17 الكترون اذا زائد 17 ناقص 17 هي صفر. هي صفر. دونك شنو وقع لهذا الكلور هذا؟ اكتسب واحد الالكترون. دونك راه ماشي عمليه الاكتساب او الفقد في الحقيقه ماشي اعتباطيه. راه كاين سبب علاش. لان تيكون عندهم واحد لوغبيت. المهم نتوما ماشي معنيين بهذا السؤال. الجواب على هذا السؤال دونك غتشوفوه من بعد. غتشوفوه في الجذع المشترك وغتشوفوه في اولى باك. يعني تشوفوا علاش بالضبط. دابا السائل دائما كتكتسب الكترون دائما. يعني دائما. داكوغ. ماشي دائما، بعض المرات كتكتسب وكتفقد في نفس الوقت باش كتكون لنا. بون هذا موضوع اخر. اذا كيف ما قلت لكم النوايو مع الالكترون يعني كيف ما قلنا 17 الكترون بلس موان 17 زائد 17 هي صفر. داكوغ. هنايا كاين ان كان ديليكترون يعني تزاد الكترون. خسبوهم هنا شوفوا شحال غادي تلقاوهم 18. ما تلقاوهمش 17، غتلقاوهم 18 الكترون. الوغ دونك عندنا ناقص 18 زائد 17 هي شحال؟ هي ناقص واحد. دونك هذيك ناقص واحد كنديروها في القنت الفوقاني ديال لو سامبول ديال السائل. يعني كنديروا سائل موان كيولي ان ايون. داكوغ. دونك اكزامبل دو شارج élémentaire négative excédentaire. يعني deux charges élémentaires négatives excédentaires. Donc SO4 2-. Donc un atome de soufre كيف ما كتلاحظوا هذه ماجيسكول. دونك هذه ماجيسكول معناتها انها يعني ذره وحداها ماجيسكول اخر اللي هو او. اذا ذره اخرى
باش تعرفوا تفرقوا ما بين الذرات اللي يعني وما بين الذرات اللي تيكون فيهم جوج ديال الحروف، واحد ماجيسكول وواحد مينيسكول. دونك كنشوفوا حنا غير الماجيسكول، ماجيسكول يعني ذره، مينيسكول ما كنديوهاش فيها، راها مرتبطه بالماجيسكول. داكوغ. دونك اس هو لو سوفر. لو سوفر شنو هو؟ هو الكبريت، عنصر الكبريت. داكوغ. وكاين لو او. لو او شنو هو؟ هو الاكسجين. دونك هاد الموليكول هادي اولا هاد ليون اللي هو مولتي اتوم. شحال فيه من اتوم؟ فيه 5 ديال لي زاتوم. دونك هاد 5 ديال لي زاتوم كيكونوا ماتاشين مع بعضياتهم. دونك ماتاشين مع بعضياتهم، تيفقدوا هما كمجموعه كامله. هنايا اكتسبوا جوج ديال الالكترونات، دو شارج اليمونتير نيجاتيف اكسيدونتير، يعني زايده، يعني اكتسبوها، بمعنى ان اكتسبوا جوج ديال الالكترونات. داكوغ. فوالا، اذا هذه ايون بولي اتوميك، ايون سلفات. هذا الايون هذا كيتسمى سلفات. اذا هذا السلفات موجود بكثره في الطبيعه. دونك فوالا، اذا درنا ليسونسيال دي كور. فوالا، درنا ليسونسيال دي كور. نمشيو دابا لهذا جو ميفالو يعني تقويم ذاتي، يعني كنقوم الذات ديالي، كنشوف راسي واش قدرت نجاوب على هاد الاسئله ولا ما قدرتش نجاوب عليهم. دونك غتحاولوا تحلوهم قبل ما تكملوا الفيديو. حلوا هاد الاسئله، حلوهم وجيو تبعوا معايا نشوفوا واش الحل ديالكم صح ولا خطا. دونك غتوقفوا الفيديو، غتمشيو تحلوهم من راسكم، ثم ترجعوا للفيديو باش نكملوا معكم الحل. داكوغ. دونك الوغ جي فيريفي مي كونيسونس، يعني اتاكد من معلوماتي اللي تلقيتها في هذا لو شابيتر، في هذا دوزيام شابيتر. دونك عندنا لي لونسي شنو فيها؟ ان اتوم الكتريكمون، يعني واحد الذره هي الكتريكمون نوتر، نيجاتيف، بوزيتيف. دونك ان اتوم ذره هي نوتر، الكتريكمون نوتر. داكوغ. ثانيا عندنا ان الكترون اي chargé négativement, neutre, chargé positivement. Un électron هو بوحديته ان الكترون. الالكترون هو chargé négativement، يعني معروف بانه عنده une charge négative. دونك هذا بالنسبه للالكترون. Le noyau de l'atome est chargé négativement, chargé positivement, neutre. Donc le noyau de l'atome بوحديتها elle est chargée positivement. D'accord? Elle est toujours chargée positivement. Un noyau d'un atome, elle est toujours positif. ما تغلطوش في هادو ce sont des informations élémentaires، ما خصكمش تغلطوا فيهم. داكوغ. ولا ما فهمتوش عاودوا الدرس من الاول باش تقدروا تستوعبوا، باش ما تدوخوش. داكوغ. رابعا ان ايون اي توجور شارجي بوزيتيفمون، شارجي الكتريكمون، الكتريكمون نوتر. دونك ان ايون شنو هو؟ ان ايون هو ان اتوم ولا ان انسومبل دي زاتوم اللي هما عندهم اون شارج الكتريك. دونك الي شارجي الكتريكمون. دونك الجواب الصحيح هو بي، شارجي الكتريكمون. الا كان الكتريكمون نوتر ما غنسميوش ايون. الا كان الكتريكمون نوتر يعني الا كان كهربائيا محايد، كان محايد كهربائيا، ما غنسميوش ايون كاع، غادي نسميوه سوا اتوم سوا موليكول، ما غنسميوش ايون. داكوغ. حنا كنسميوه ايون لانه فيه اون شارج. دونك راه بي هو الجواب الصحيح، شارجي الكتريكمون. وملي تنقولوا شارجي الكتريكمون سافو دير يقدر هاد لا شارج تكون بوزيتيف وتقدر لا شارج تكون نيجاتيف. دونك غلط، توجور شارجي بوزيتيفمون. خطا، ممكن يكون بوزيتيف وممكن يكون نيجاتيف. داكوغ. هذه بالنسبه للرابعا. نمشيو للخامسا. Cu2+, يعني الكويفر، كويفر 2+, et la formule de l'atome de cuivre. يعني هذه la formule de l'atome de cuivre. علاش فو؟ لان عندنا دو شارج بوزيتيف في الفوق، شي 2+، عندنا دو شارج بوزيتيف. دونك هذه ماشي لاتوم ديال الكويفر، هذه ليون ديال الكويفر، لان لاتوم ديال الكويفر ما تتكون فيها حتى شي حاجه في هذاك القنت. هذاك القنت تيكون خاوي، ما تتكون فيه حتى شي حاجه. دونك ملي ما تتكون فيه حتى شي حاجه معنيته انه لاتوم ديال الكويفر، تيكون هو السامبول او الفورمول ديال لاتوم ديال الكويفر. هنايا في هذه الحاله هذه هذا هو لو سامبول ديال ليون ديال الكويفر، ماشي لاتوم ديال الكويفر. فوالا، دونك هو الجواب بي. دونك الجواب بي صحيح. نمشيو نشوفوا الجواب سي، دو لاتوم دو كربون. دونك هذا ماشي الكربون. علاش ماشي الكربون؟ الكربون الرمز ديالو سي، الرمز ديالو سي. ودايو غدا ماشي هذه راه ايون، ماشي اتوم. المهم الرمز ديالو سي، ماشي سي او. سي او حاجه اخرى. سي او راه الكويفر. كاين عاوتاني عندنا السي ا اللي هو الكالسيوم. داكوغ. دونك وكاين عندنا السي ار اللي هو الكروم. المهم كاين اشياء اخرى تشوفوها من بعد.
إذا الجواب الصحيح على 5 هو لاتوم دو كويفغ. نمشيو ل 6. 6 انيون مونو اتوميك، يعني واحد الايون احادي الذره اي بوزيتيف. داكوغ، هما عطاونا انيون مونو اتوميك بوزيتيف. دونك غادي نشوفوا يعني لي هنايا العبارات وغنشوفوا شنو هي الصحيحه وشنو هي الخاطئه. اذا العباره الاولى شنو هي؟ il y a plus d'électrons que que son atome correspondance. دونك اذا دونك هاد ليون هذا عنده بلوس d'électrons que son atome correspondance، يعني هاد الليون بوزيتيف عنده بزاف ديال ديال الالكترونات مقارنه مع لاتوم ديالو العاديه اللي هي غير مؤينه. خطا، بالعكس لان الا كان عنده الكترونات كثر من الذره ديالو غادي يولي نيجاتيف، لان الالكترون راه نيجاتيف، دونك غادي يولي نيجاتيف ماشي بوزيتيف. هنا عندنا ايون بوزيتيف. دونك نمشيو للثانيه نشوفوا واش الثانيه هي الصحيحه. il y a moins d'électrons que son atome correspondant. فوالا، اذا هذا هو الجواب الصحيح. عنده عدد اقل من الالكترونات من الذره ديالو المقابله ليه، يعني الذره ديالو اللي مقابله ليه هي ذره محايده ماشي ايون. داكوغ، نمشيو للاخر نشوفوا واش صحيحه ولا خاطئه ولا شنو، نشوفوا شنو اللي غلط فيها. لي نونسي الثالثه اللي هي سي. دونك عرفنا الصحيحه هو بي. نمشيو نشوفوا سي شنو كيقولوا لنا فيها. دونك شنو تيقولوا في الثالثه؟ تيقولوا il y a plus de charge positive que son atome correspondance. Il y a plus de charge positive que son atome correspondance. Non, la réponse est non. La charge positive ما كتبدلش في الاتوم. La charge positive ما كتبدلش في الاتوم اولا في لي زيون، كتبقى هي كل ذره عندها اون شارج بوزيتيف ما كتبدلش، كتبقى هي باش تفهموا على هذه القضيه. داكوغ، ما كتبدلش لا شارج بوزيتيف. شنو اللي تيتبدل؟ كيتبدلوا اللي كيتنقلوا هما الالكترونات، هما اللي كيتنقلوا. اما النواه بعقلها ما زاقيه في بلاصتها، ما كتمشي لعند حد. النواه ما كتمشي عند حد، كتبقى في بلاصتها، عندها واحد لا شارج بوزيتيف هي اللي كتبقى، ما كتبدلش هذيك لا شارج بوزيتيف. دونك جاوها الكترونات زايدين، لاتوم جاوها الكترونات زايدين، دونك الذره كتولي شارج نيجاتيف، مشاو منها الكترونات كتولي شارج بوزيتيف، لان مشاو منها الكترونات. دونك لا شارج ديال النواه كتولي غالبه، لكن لا شارج ديال النواه ما كتبدلش، دونك ما تيكونش عندنا اون شارج بوزيتيف زايده. داكوغ، نمشيو لسابعا. شنو تيقول لنا فيها؟ ان اتوم كومبرون، يعني الذره كومبرون ان نويو اون موليكول دي الكترون. دونك ان اتوم اللي هي ذره كومبرون ان نويو اي دي الكترون، يعني الذره تحتوي على نواه ا وتحتوي على دي الكترون يعني بي. سي ا اي سي بجوجهم خاصهم يكونوا مع بعضياتهم لا كوريسبون، يعني فيها، دونك فيها نواه وفيها دي الكترون. دونك فوالا، يعني الجواب الصحيح هو ا والسي. والسي بي خطا. لي موليكول كيتكونوا من دي زاتوم. داكوغ، ماشي لاتوم فيها دي موليكول، الا فيها دي بارتيكول نهضروا عليهم من بعد، يعني في السنه ربما السنوات المواليه الى درتو علمي. داكوغ، غادي نمشيو للكيسام فيريفي مون سافوار فير. يعني اتاكد من المعرفه ديالي، اتاكد من المعارف ديالي، المعارف العمليه ديالي. داكوغ، دونك السؤال اللي مطروح هنايا بون الوغ نفس السؤال pour chaque ligne du tableau indiquer les contenus convenables. يعني غادي نشوفوا المحتوى اللي هو convenable، اللي هو يتأقلم مع لينونسي. ملي تنقولوا ان لينونسي يعني طرح عمليه، كنطرحوا واحد الجمله، واحد المعلومه، شي حاجه كنطرحوها. دونك تنشوفوا يعني شنو الاشياء اللي كتلائم مع هذا الطرح، مع هذا لينونسي. داكوغ، donc terminant, l'atome de chlore possède 17 électrons. Combien possède-t-il de charge positive dans ce noyau? Donc كيف ما قلنا l'atome اللي تنقولوا atome يعني يعني كاين يعني لا نوتراليتي، بمعنى صفر، الشارجمون ديالها صفر، يعني الشحنه ديالها صفر. داكوغ، شنو معنيت هذا؟ معنيت انه بما ان عندنا 17 الكترون، ça veut dire que combien possède-t-il de charge positive.
دونك شحال فيها دون سون نوايو. لا شارج بوزيتيف اللي كاين غير في النوايو، داكوغ، ما تنهضرش على لاتوم كامله. لاتوم كامله الي نوتر، دونك الي زيرو، شارجمون زيرو. بالنسبه للنواه فتيكون العكس ديال تيكون يعني العكس ديال الالكترونات، يعني العكس ديال الشحنه ديال الالكترونات اللي هي زائد شحال، زائد 17، دونك 17. 17 فين هي 17 هنا؟ هي بي، هي بي، دونك 17 بي. دونك في التاسعه شنو قالوا لينا؟ Quelle est la bonne modélisation de l'atome d'oxygène Z8؟ يعني غادي نشوفوا هنايا وغادي نشوفوا فين هي الشكل اللي كيمثل لاتوم ديال الاكسجين. الاكسجين فوالا غادي نشوفوا هاد لي زاتوم زد ايتيغال 8. دونك بحال ديما عندنا لو نوايو فيها زائد 8، لو نوايو دائما ثابته 8. غادي نشوفوا هادوك اللي يعني اللي ما كي اللي كيوجيو بزاف، اما داخلين اما خارجين. دونك عندنا في ا نحسبوهم شحال؟ 1 2 3 4 5 6 7 8. بون فوالا سي ا، دونك سي ا، دونك سي ا نحسبوا بي 1 2 3 4 5 6 7 8 حتى هي 8. ولكن هنا دايرين موان 8، دايرين في النواة موان 8، دونك خطا، سي خطا، لان ماشي موان 8 في النواة. النواة دائما بلس، دائما النواة بلس. ردوا بالكم النواة عمرها ما تتكون سالبه، دائما موجبه النواة، داكوغ. هادي موان بلس 8، داكوغ. ولكن كاين غير 4 ديال لي زيليكترون، ما كايناش شي ايون ديال الاكسجين فيه غير 4 ديال الالكترون، ما كاينش. دونك سي فو هادشي هذا. دونك هذا هو النموذج الصحيح، زائد 8 مع 8 ديال الالكترونات. فوالا دونك هو الجواب الصحيح ديال هاد لي نونسي 9. نمشيو لي نونسي 10. لي نونسي 10 شنو تتقول لينا؟ تتقول لينا لو نيميرو اتوميك دو لاتوم دو صوديوم زد ايت ايغال 11. دوك هادي معلومه عطاوها لينا. الصوديوم اللي هو ان الرمز ديالو ان ماجيسكول يعني ا مينيسكول. زد ايت ايغال 11 يعني 11، داكوغ 11. La modélisation de l'ion de sodium Na plus A. دونك غادي نقلبوا عليها. اول حاجه كنشوفوا هنايا هذا دير لينا ناقص 11، دونك هذا ما يمكنش يكون صحيح، ما نشوفوش فيه اصلا وما نحسبوش الالكترونات كاع. هذا داير لينا زائد 13، ما يمكنش، حنايا عندنا زد 11، دونك النوايو فيها 11 شحنه موجبه. فوالا اذا هذا هو اللي صحيح، هذا هو اللي صحيح بلا ما نحسبوا كاع الالكترونات، هذا هو اللي صحيح لان هو النواه ديالو الصحيحه. دونك لا ريبونس هو بي، لا ريبونس هو بي، داكوغ. دونك الا ما فهمتوش، الا ما عرفتوش تخرجوا شي وحده من هاد لي نونسي، خصكم تعاودوا الدرس من جديد وتعاودوا لي زاكتيفيتي باش تستوعبوهم اكثر، ياك. دونك في التكرار في افاده. دونك فوالا درنا هاد لاكتيفيتي، شفنا الكور ليسونسيال دي كور، وشفنا هاد لاكتيفيتي ديال لي كي سي ام. بون الوغ الحصه الجايه غادي نديرو هاد لونترينمون، غادي جو مونترين، غادي نديروها مع بعضياتنا. دونك الوغ ميرسي بور فوتر اتونسيون اي à la prochaine.